ندوزو لا بارتي كيستيون ريبونس. شنو لي كيستيون اللي لقيتو فيهم اشكالات في هذا الشرح هذا، في هذا ليكسبليكاسيون اللي درت دابا؟ عندي واحد لا كيستيون، ماشي كيستيون، يعني بغيت نعرف واش بصح بالنسبه للبغيشي واش يمكن نقولوا باللي هو اللي كيدير الدماغاج داك الوازو باش يدير لو فول؟ لا، لو بريشي قلنا بروتيج لوازو من لا بريسيون اللي هو جاي بها من ديك لا فيتاس. فاش كيكون مثلا واحد الوازو كيشوف واحد الفريسه، مثلا نهضروا على النسر فاش غيكون في السماء وغادي يشوف واحد الفريسه ديالو وغادي يهبط بواحد السرعه، غيهبط بواحد لا فيتاس. ديك لا فيتاس راه ديما كيرافقها واحد لا بريسيون. ديك لا بريسيون ديجا غادي نزيدوا عليها لا غرافيتاسيون، غنزيدوا عليها الجاذبيه ديال الارض. دونك بديك لا فيتاس ولا بريسيون الا ما كانش عنده لو بريشي راه غادي ينفجر له الصدر ديالو بديك القوه هو باش جاي. دونك لو بريشي واحد نقولوا واحد الاورغان، ماشي هو ما غيتعتبرش اورغان، ولكن واحد لا بياس اوسوز لي بروتيجي، كتبروتيجي هاد الانيمال. وهذه كتكون هي عند لي وازو اللي كيكونوا كيديروا لو فول. اما لي وازو انكاباب دو فولي ما غتلقاوهمش عندهم، بحال النعامه، بحال داك الطاووس، بحال الدجاج، هذا ما غتلقاوش عندهم لو بريشي حيت ما عنده حتى شي فائده. ديجا داك الوازو ما كيطيرش. هاد البغيشي كيكون في لازال؟ لا، كيكون في السترنيوم، كيكون في القفص، في القفص الصدري، غيكون حامي لا كاج طوراسيك، كيكون هو في لو سترنيوم. ها هو لو بريشي، شوفي لو بريشي هنايا، شوفي معايا هنايا، هذا هو لو بريشي. انا غادي نكادريه، هذا هو لو بريشي. ها هو هذا لو بريشي. غنشوف اون اوتر فوتو بور لو بريشي. اوكي، ها هي. دونك ان سكوليت دوازو، سي سا لو سترنيوم، هو لو سترنيوم وهو لو بريشي. دونك شفتو لو بريشي دابا كيفاش داير؟ هذا هو لو بريشي، بروتيجي لا كاج thoracique. هذا هو لا كاج thoracique. دونك شوف هادو هما لي زوس ديال لا كاج thoracique هاهم. دونك هو بروتيج لانيمال من ديك لا بريسيون اللي كيكون جاي، من ديك لا بريسيون اللي كتدار ليه بديك السرعه اللي كيكون هو جاي بها. يعني من الفوق لتحت فاش غادي يكون هابط؟ فاش غادي يكون هابط، وي. ولكن كتبين لا ريزيستانس دو لير امبريم اون بوسي فيغ لو، يعني من التحت للفوق ماشي من الفوق للتحت. La résistance de l'air imprime une poussée vers le haut. ولكن هنا فاش هضرت لك لا ريزيستونس دو لير امبريمي اون بوسي فيغ لو هو، كيهضر على لي زيل، ما كيهضرش على لو ماشي بريشي. البغاشي صح. لا هو الجناح، كيهضر على الجناح ماشي على لو بريشي. شكرا. ماشي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن يقدر يكون البغاشي حتى هو المساعد من بعضه. يكون هو ريزيستونس لا بريسيون اللي كتوقع على لو كور كومبلي، او لا بصفه بريسيزمون في لا كاج طوراسيك. قلنا لا كاج طوراسيك كياكل الدق بالعربيه، كياكل الدق الى هبط هذاك لانيمال بسرعه باش انه يدي ديك لا بخوا ديالو، باش انه يدي ديك الفريسه ديالو وهبط بديك السرعه. راه كتكون واحد الضغط عليه. شكون اللي كيحميه من داك الضغط باش ما ينفجرش داك القفص الصدري ديالو؟ كيحميه هاد البغيشي، هاد البغيشي هو. دونك البغيشي اللي كيحميه. صافي شكرا. هادو اللي هنايا شتي هاد لي 5 ايتاب، هاد لي 5 ايتاب هما ليتاب ديال لو فول، ماشي ليتاب ديال البغيشي. اوكي شكرا. وبالنسبه فاش كتكون لا دوزيام انسبيراسيون كتكون مهم بالنسبه لي زوازو عندهم دو انسبيراسيون، كتكون مهم فاش كيدخل الهواء كما حنايا، وكتكون لانسبيراسيون في الانتيريور في لي ساك. وي، في لي ساك، في لي ساك، وكيدوز من واحد الساك للساك الثاني. ودونك ليغ غير غيدخل، ليغ فاش غادي يدخل
les poumons, ولا فاش غادي يدخل من لا بارتي بوكال غادي يدخل من الفم ديالو غادي يدوز لي بومون غيدوز ديريكت لي ساك بوستيريور ياك هنا كنهضر على لي ساك ماشي كنهضر على ساك باش ما تمشيش غلطه تمشي لي ساك فهمت دونك لي ساك غيدخل لي لي ساك اللي عنده جينيرال وي غيدخل لي ساك بوستيريور من بعد لي ساك بوستيريور كتوقع لهم واحد لا ديلاتاسيون باش ان يدخل لير من بعد غتوقع لهم واحد الكونتراكسيون غادي تقلصوا باش غادي يخرجوا داك لير اللي فيهم وغيديوه لي بارابرونش من بعد فاش غيديوه لي بارابرونش من البارابونج غادي يمشي لي كابيلير لا غيمشي لي كابيلير ايريان لي كابيلير ايريان من بعد لي كابيلير ايريان غادي يدفعوه لي ساك اونتيريور ومن بعد لي ساك اونتيريور عاوتاني غادي توقع لهم واحد الكونتراكسيون وغادي يخرجوه لبرا هنا غادي تكون وقعات دو انسبيراسيون اي دو اكسبيراسيون من les sacs postérieurs, le parabranche. Oui. ومن l'aérien, les sacs antérieurs. Oui. وقلنا باللي les alvéoles pulmonaires ما عندهمش. Donc هنايا غادي ترومبلاساو بلي كابيلار. Oui, exactement. غادي ترومبلاساو بلي كابيلار. ديجا هذوك لي الفيول ما كاينينش. دونك هنا ما غنهضروش على لي الفيول كونيكسيون غادي تكون وقيله ثقيله باش انني نجبد لكم واحد الرسم ديال اولا واحد لو شيما ديجا قلت لكم تسيروا قلبوا على لو شيما ديال لي بومون قلبوا على واحد لو شيما ديال لي بومون وغادي تشوفوا شنو هما لي برونش ولي بارابرونش و لي زالفيول لي زالفيول قلنا راه دايرين بحال واحد العنقود ديال العنب. شكرا. مرحبا يا تيل دوطخ كيستيون؟ انا صافي ما عنديش لي كيستيون ولكن يقدر يكون عندي ابخي نتسناوهم. شكرا صافي هادشي مفهوم؟ مفهوم شكرا بزاف. دونك ندوزو لا بارتي résumé. Donc, on résume. La formation du plume commence par une papelle dermique, dont la papelle dermique est vascularisée. Donc, il y a des capillaires sanguins, puis elle germe, le bourgeon épidermique germe pour donner une pulpe, ça veut dire l'axe de la plume, et c'est la germination dans une zone de germination comme un collier. Ce collier est vacuolarisation puis une kératinisation et on obtient un crête barbaire et une crête barbilaire. Donc, une crête, c'est ça les crêtes barbaires et barbilaires. Et là, pour la formation du plume. Puis, c'est ça, l'immersion d'une plume de compteur. Donc, regardez la différence entre les plumes de compteur et plumes de plumule. Les plumules, ou là, les plumes de vue. Donc, le follicule, regardez la taille de le follicule ici et regardez la taille de follicule ici dans les plumes de contour. Donc la différence, c'est ça la formation des plumes. On entre chez le renouvellement des plumes. On parle généralement et plus précisément, le renouvellement commence par le début, les plumes de poussin, puis le plumage juvénile, puis les plumages adultes. Donc, les poumons tubulaires des oiseaux, poumons tubulaires d'oiseaux par le microscope. Les sacs aériens contiennent 9 sacs aériens. Donc, la respiration commence par l'inspiration de l'air vers les sacs
postérieurs, puis le sac postérieur fait une dépression et une contraction pour vider l'air vers les capillaires aériens pour une expiration, une première expiration, puis les sacs ou les capillaires aériens vidant leur air vers les sacs antérieurs. Donc, il y a une deuxième inspiration, puis les sacs antérieurs se contractent et vident leur air vers l'extérieur et on dit la respiration des oiseaux. Pour l'adaptation du vol, on a dit que les modes de déplacement sont en rapport avec le milieu de vie. Par exemple, les milieux terrestres, les animaux qui vivent dans le milieu terrestre font la marche, la course, la saute et la réputation, soit par des pattes et absence de pattes. Le milieu aérien, le vol, et le milieu aquatique, la nage, ramer, nage par réaction, nage par ondulation. Et toujours on dit que les animaux ou le côlon vertébral dépend de le mode de mouvement.